Smoke weed every day. مرحبا، نورجيكو skin Graves الجديد، Victorious Graves، عشان يعني على ال PBE server صار له نازل اليوم بالضبط. المهم هاي ال skin وحنستعرض كل اشي فيه. هنا منطقة حلوة، او بديش هنا زي هيك. بدنا نضيف هنا. في lag لسه على ال PBE، مش مفهوم ليش. Anyway guys، طبعا بما انه epic skin حيكون بس ال recall بيختلف فيه، يعني هاي ال recall تبعه. شايفين؟ يعني كتير اشي فخم. نرجع تاني هنا كمان مرة ال recall. شايف، انا بصراحة حاسه بيشبه ال Star Guardians اكتر، يعني طلع كيف تحسه Star Guardian Graves. مش عاجبني. إله حيكون إله كمان chroma، بس ال chroma مش عارف ايش ممكن تكون الالوان تاعتها، بس انه هو هيك شكله خنقني، بخنق، مش عاجبني كتير. طلع كيف الصندل تبعه اذا بوستار بيختلفوا عن بعض، واحد لونه ذهبي والتاني نفس الاشي، بس انه هن لابس مش فاهم، يعني فكروه Miss Fortune، يعني على اساس انه تباين، يعني هنا وهنا مع الكتف اللي هان جاي، مع الدرع اللي على الكتف. مش عارف، مش عاجبني كتير. قصة شعره حلوة نوعا ما مع الدقن وهيك، يعني هاي لما يضحك ببين اظني. ايوه. المهم هات نشوف ال auto attack. ال auto attack لاخينا جريفز هاي زي هيك، شايفين كيف بيطلع 4 خطوط ولونهم بنفسجي، وبكونش هيك يعني في ال normal Graves العادي. طيب ال Q، هاي ال Q كمان مرة، هاي ال Q تاعته زي ما انتم شايفين. احلى ال lag، يا سلام. هاي ال Q تاعته، هاي كمان مرة. الدخان اعتقد نفس الاشي، لا بيختلف برضه. هات نشوفها من قدام كيف تبين. هنا يعني لما تشوفوا ال Q كيف طالعة، هاي ال Q طالعة كيف، طلقة كبيرة فيها زي شرارة اصفر، يعني اشي حلو الصراحة. ال particles وال effect ات في ال skill shot كلها حلوة وظابطة، حتى الدخن يعني طلع كيف الدخان تاعته محلاها، كلهم حلوين. بس انا بحكي على ال skin نفسه مش حلو الالوان تاعته، بصير كيف.